املو ما مطحونش مزيان بان ليا. شوفوا املو، normalement املو تيكون، شفتوا البنات واش ما طاحنينش بزاف باش نعرفوا بانه لوز. المهم انا غندوق البنات ونقول لكم جاني، وتنجيو شوية الخبز. السلام عليكم الاخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم فقط بغيت نشارك معكم واحد التجربة عبر مواقع التواصل لبيع واحد التعاونية كيبيعوا هذا العسل، وخديت هاد المنتوجات ديالهم. هانتوما غنشاركها معكم وغادي نلوح لكم حتى la vidéo ديال هاد التعاونية اللي كتبيع هاد المنتوجات. المهم غنشوف ان شاء الله وغادي نقول لكم، غادي ندوق سواء العسل او املو. المهم هانتوما غنوريكم هادشي كامل هنا. اول حاجة بغيت نوريكم الثمن، ها هو، هذه جاية من اكادير، هاد الثمن ديالها 600 درهم. حاولي تقربي الثمن باش يشوفوا. ها هو الثمن ديالها 600 درهم. ها هي ال coopérative جبال، ها هي صوري لهم coopérative جبال هي هذه. donc حنا غنشوفوا هاد الشيء اللي قال لينا واش فعلا. هيا هنا تنظن ثلاثة انواع ديال العسل، انا غادي نوريهم لكم دابا تشوفوهم. هادشي جاي، هادو هما ثلاثة انواع ديال العسل، هما هادو، غادي نحلهم تشوفوهم. هذا املو، ها هو هذا املو. هنايا الشهد ديال العسل، يعني هادشي اللي صيفط لينا في la vidéo هو اللي صيفطوه لينا. هنايا الصابونه ديال اركان هي هادي. هنا كنظن هادو ce sont des cadeaux اللي قالوا لنا. كاينه الصابونه ديال اركان وكاينه المورينغا وكاين الزعفران هو هذا. المهم البنات انا غادي نحل معكم هادشي وغادي ندوق ونقول لكم.